السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي الأصدقاء في حلقة جديدة من حلقات الصيد والمصيد على قناة محمد عبد القادر عبد العزيز. وزي ما انتم شايفين الشبكة بتاعة اليمام أو بتاعة الطيور اللي بنصطاد بيها ماسكة خفاش صغير لسه. طبعا بما ان في مرض منتشر دلوقتي أو فيروس كورونا، فما نقدرش نسلكه كده بايدينا، لازم نلبس جلافز او حاجة ونرمي الجلافز. هنجيب جلافز بلاستيك نسلكه بيه، وبعد كده ايه هنرميه. يعني زي ما قلت لكم المصيدة ديت بتمسك اي حاجة طايرة تعدي تدخل فيها. ده طبعا ظهره ماشي. هجيب لكم وش اهو، تخليكم معايا. ده طبعا وشه. الخفاش ده يعني تقريبا كده شكل الفار بالظبط، تقدر تقول فار وليه جناح. السويتر بتاعي انا اللي كل شويه تخبي. مؤاخذة يا جماعة، دقيقة واحدة السويتر بتاعنا تخبي. هو لسه صاحي ولسه حي، بس طبعا زي ما انتم شايفين مش عارف الكاميرا مش مبينة وشه. بحاول اجيبه لكم في النور، بس احنا الصبح بدري لسه بعد الفجر، فالإضاءة مش واضحة أوي. خفاش غريب شوية، في شعر أصفر كده، اسمه لسه صغير تقريبا. مش أنا بصور لكم حتى بكاميرا تليفون تاني غير اللي كنت بصور بيه. أيوه هو واضح كده. طبعا ديت المصايد التانية. اللي عاوز يعرف أكتر يدخل في القناة على التحميلات، يبص بص على التحميلات، هيلاقي كل ما تشتهي الأنفس من المصايد والشرح ليها، وإن شاء الله تعجبكم. وما تنسوش تدعمونا باشتراك في القناة، وده الدعم الكبير طبعا.